Durant 6 jours, Meknès vit au rythme du Salon international de l'agriculture au Maroc. Un rendez-vous devenu incontournable auquel accueille plus d'un million de visiteurs chaque année. Institutionnels, professionnels, agriculteurs, éleveurs ou simples citoyens, ils sont nombreux à faire le déplacement à la capitale ismaélienne pour découvrir les richesses de notre pays. Mais pas seulement, le SIAM est aussi un carrefour de rencontres, d'échanges, de partages et l'occasion de faire le point sur le secteur agricole. Après les institutionnels, les professionnels et les exposants, EcoActu.ma a également donné la parole aux visiteurs venus des quatre coins du Maroc pour vivre l'expérience SIAM. هاد العام جانا زين الحمد لله وجينا باش ناخذوا الحديد اللي ينفعنا للصمايم حنا تنحرطوا في الصمايم البلاد كخصها تقلف في الصمايم لان علاش تيموتوا دوك الاعشاب باش كنستافدوا في الشهور اللي كنزرعوا وهاد العام جابوا لنا الحديد اللي هو انتم كتشوفوا من هاد الخير ديال سيدي ربي كتر موتريس هذا زين وخصنا الله يرحم بها الوالدين مادا بكم تزيدونا اكثر من هاد الشيء لان الماكينه ديال الحصاد تلقاو فيهم مشكل ملي كنجيو نحصدوا كنلقاو الماكينه خرجوا لنا الماكينه اللي كدير في كرشها حنا خصنا الخيش والصومار كي راها مزيانه ولكن شويه يخفضوا لنا شويه فيها وهذيك الثانيه البريصه ديال البال حتى هي مزيانه كنستافدوا منها وهذاك الشيء ديال الفلاحه ثاني ديال البقر والغنم الفصه تنزرعوها في الصيف تنحصدوها لان الكسيبه هي اللي عليها العمود الكسيبه والفلاحه وداك المكرميك كانت مزيانه دابا ما لقيناهاش كاين هذا الشيء دابا كاين الحديد ولكن هذاك المكرميك بغيناها زعما حتى هي تدخل لا الثمن مزيان مناسب كاين تسهيلات وكاين الحمد لله ما كاين حتى شي حاجه اللي واعره المهم داك الشيء اللي بغيتي غتوصلو باش ما جاب الله توصلوا انت كتستافد هما كيستافدوا والحمد لله داك الشيء زين الحمد لله كل عام وحنا بخير وعلى خير ولكن هذا العام زايد هذا العام الحمد لله كاين رزق مولانا وحنا دابا اللي عجبنا بزاف بزاف بحال هذا الخير اللي جابوا لنا هذا ديال الصمايم تنحرطوا فيه حنا الحرط هو الصمايم البلاد الا ما تقلبتش في الصمايم ما كاين حتى حاجه تنقلبوا في الصمايم باش كنستافدوا على حساب الاعشاب معرض الفلاحة كل عام كيتحسن على الأعوام اللي دازوا غير هاد العام شي شوية هاد الجهة ديال الحيوانات شوية ناقصة بارابور الأعوام اللي فايتة والعموم هو غادي وكيتحسن والجهة ديال خصوصا ديك الجهة ديال الجمعيات وداك الشيء تما حنا علاش كنجيو بالأساس باش كناخذوا داك الشيء يكون زعما شوية سيرتيفي حيت راكي عارفة مع داك الشيء ديال سيرفيس لونسا عطينهم ديك العلامة تما شوية كنثقوا كناخذوا دوك لي برودوي بحال البارح أنا جيت قضيت كاع داك الشيء اللي خاصني العسل الحرة داك الشيء كامل ديال الكسكسو ديال جهة الصحراء هاد الشيء أكثر يد الناس كيجيو على ود هاد الشيء وبالنسبة لهاد الصيام هو مدينة مكناس هي راها معروفة ولكن بالنسبة لهاد الصيام هذا كيزيد كينمي مكناس حيت راكي عارفة مكناس شوية مقتولة فاش كيكون هاد الصيام راه كيحرك شوية الرواش في مكناس كلشي كيتحرك كلشي خدام الحمد لله Nous sommes ravis d'avoir effectué cette sortie qui a été organisée par notre école, Romandie et par les domaines. Cette sortie est suite à notre projet de classe intitulé « Le petit fermier ». On a fait une petite ferme dans notre école où on y a planté des fruits et légumes. Ce projet nous tient énormément à cœur. Il nous a aidés à développer notre savoir-faire et notre savoir-vivre, parce qu'il s'agit de l'environnement. Alors nous avons visité l'étable, l'élevage des poissons, la parfumerie, les huiles essentielles. Nous remercions énormément toute l'équipe des domaines pour leur chaleureux accueil. Bonjour, je m'appelle Alia Amira, je suis de l'école La Source Bleue, je viens de Meknès et nous sommes venus au Salon international de l'agriculture pour mieux connaître notre pays et pour voir les animaux. Salam alaikum, je suis de l'école La Source Bleue. Je suis venu ici pour avoir des informations, pour voir les animaux, les nabatats, les achats, les moyens de les véhicules, les moyens de transport. Je suis venu ici pour voir mes amis, pour des informations, pour apprendre des choses nouvelles. Je suis venu ici pour voir les animaux. وكنتمنى يكون هذا المعرض ديما
عجبوني العودان هنا بزاف الحيوانات كلهم. Pour suivre toute l'actualité d'EcoActu.ma, inscrivez-vous sur notre chaîne YouTube et rejoignez notre communauté sur Facebook et sur les autres réseaux sociaux.